Voilà، هذا هو le box اللي كومونديتو من عند Beauty DZ Store اللي فيه les tisanes. حنبدا بهم انا الريجيم تاعي. Voilà le box كيفاش راح يجي. وهنا هذه هي la marque تاعهم، la marque mondiale، واستعملوها بزاف des stars وكانت résultat positif وشيانو صح. ومن بعد نحط لكم les photos كيفاش كانوا وكيفاش ولاو. Alors انا كومونديت 3 packs تاع 3 mois باش نبدا ال régime direct. هكا حيكونوا 3 mois، هذا un mois، هذا un mois، وهذا un mois. هما كاتبين لكم باللي كل واحد كيفاش. كنت كوموندي وحده تجيكم normalement 400,000، تكومونديو ثلاثة حتجيكم 1130 مع هاد la gourde. في la vidéo الجاي حنحكي لكم على الايجابيات تاع هاد la tisane وكيفاش حنستعملها والنتيجة.